قلنا قبل كده ان الكون بيتعامل مع الكلمة المنغمة اكتر من الكلمة الثابتة، يعني الكلمة اللي فيها لحن او غنى الكون بيتعامل معاها بسرعة جدا. عشان كده دايما بقول لما تعوزوا حاجة او عايزين حاجة تعملوا ايه؟ غنوا لها. لو عندك عربية عايز تبيعها، لو عندك بيت عايز تبيعه، لو عايز تشتري حاجة، لو نفسك تشتغل في مكان، لو نفسك تسافر، غني للشيء ده. اقول لك جيب اغنية من الاغاني القديمة وغير كلمات الاغنية بحيث تتناسب مع الشيء اللي انت عايزه. طيب الناس اللي بتسمع بقى اغاني حزينة بتعمل ايه؟ بتفتقر، والله بتفتقر. فاكرين كان في ديالوج زمان لإسماعيل ياسين كان بيقوله، كان يمكن آخر ديالوج قال يا رب فقرني كمان وكمان. للأسف طبعا طاقة الكون اتعاملت مع الفنان إسماعيل ياسين الله يرحمه بنفس الكلمة اللي قالها. هو طلب، هو دعا، والطاقة اتعاملت معاه حاضر هنفقرك كمان وكمان، وكانت دي النهاية. خلوا بالكم من الكلمة المنغمة. ازاي بقى تخلي في فلوسك بركة؟ يعني ايه؟ يعني في ناس كتير قوي تقول لي ايه، بتجيلي فلوس كتير قوي لكن بتطير مش حاسس بيها. مش حاسس بيها ليه؟ لان جات لك فلوس لكن ما جاش معاها البركة. هي ايه البركة دي؟ يعني اعمل ايه عشان فلوس يبقى فيها بركة؟ تلاقي ناس بتصرف فلوس في محلها ما بتخسرش، الحاجة عندها او الفلوس عندها بتزيد، او الحاجة اللي بتجيب بيها فلوس الحاجة دي بتبقى مباركة. وناس تانية نفس الفلوس ولكن بتطير منها، تقولي أنا باجي ما بلاقيش الفلوس دي معايا خالص. إيه اللي حصل؟ عملت إيه عشان فلوسك تبقى مباركة؟ أولاً فلوسك دي لازم وهي معاك لازم تطيبها بالكلام، تطيبها بالمعاملة، تطيبها بآيات من القرآن الكريم، تقول إن هذا لرزقنا ما له من نفاد. حاول تقول الكلمات الطيبة اللي يبقى فيه بركة فيها في فلوسك. وأهم بركة هي الصدقة. كل ما بتتصدق بأي فلوس تجيلك خصوصا لو كان مبلغ كبير عمر ما فلوسك تقل. في حاجة كمان عايزة أقولها لكم بتخلي الفلوس ما تقلش منك. بطل تعد فلوسك عمال على بطل. مش طول ما انت قاعد تجيب الفلوس وتفضل تعد فيها. قصة عد الفلوس دي انك تقعد تعدها كده دي بتقلل من بركة فلوسك. مش ساعات حد يقولك والله ما تعد، والله ما انت عادد. هو فعلا بيتكلم صح. كل ما بتعد الفلوس عمال على بطال فلوسك بتقل. زمان كانت الهدايا عندهم حلوة قوي، كانت هدايا المال. كانوا بيسموها ايه ايام جدتنا؟ اسمها النقطة. تلاقي في الفرح يدوا العروسة فلوس، تلاقي في السبوع يدوا للبيبي فلوس، حتى في الاعياد ميلاد اي مناسبة كانوا بيتلككوا كانوا يدوا لصاحب المناسبة فلوس. على فكرة كانت عادة طيبة جدا جدا وجميلة جدا جدا. الفلوس اللي حضرتك بتطلعها في المناسبات دي طاقتها إيجابية جدا منك للي بتديله الفلوس دي. كمان الفلوس اللي انت دايما بتطلعها في المناسبات دي وتسعد بيها اللي حواليك غالبا الفلوس دي بتجيلك مضاعفة وبتجيلك أحسن. طب فكروا كده في كام مرة طلعتوا الفلوس دي النقطة دي وديتوا بيها حد وبتجيلكوا تاني، وبتجيلكوا على فكرة أزيد مش بتجيلكوا أقل. دايما اللي بيردها لك بيحاول يزود شوية أو يديلك نفس القيمة. إذا الفلوس اللي رايحة جاية دي بتدي إشارة للكون الإرسال والاستقبال إنك تنفق فلوس وإن يجيلك فلوس. رجعوا العادات دي تاني.